كتير مننا بيدخل أماكن ضخمة ومبهرة، بس قليل اللي بياخد باله إن في تكنولوجيا خفية بتشتغل في صمت عشان تحافظ على سلامتنا كلنا. النهاردة بقى هنكشف الستار عن الحراس الغير المرئيين دول، وهنعرف إزاي بيحمونا بحاجة بسيطة جدا، حاجة زي الضوء. طيب لما نبص على مكان فخم زي ده، سقف عالي ومساحة مفتوحة، سواء كان مطار أو كاتدرائية تاريخية أو حتى مخزن ضخم، أول سؤال ممكن يجي في بال أي حد هو لو لا قدر الله حصل حريق هنا، إزاي ممكن نكتشفه بسرعة كافية؟ بالظبط كده. مطارات، كاتدرائيات، مخازن عملاقة، كلها بتشترك في حاجة واحدة: مساحات مفتوحة وسقوف عالية جدا. ودي طبعا حاجة بتدي إحساس بالعظمة والجمال المعماري، لكنها في نفس الوقت ومن ناحية تانية خالص بتعتبر كابوس حقيقي لمهندسي السلامة، وهنعرف ليه دلوقتي حالا. طيب إيه اللي هنعرفه النهاردة؟ بصوا، الأول هنتكلم عن تحدي الأسقف العالية ونفهم ليه ساعات الدخان ما بيوصلش للسقف أصلا، وبعدين هنشوف إزاي قدرنا نصطاد الدخان ده بالضوء، وهتتفاجئوا إن الموضوع أذكى بكتير من مجرد شعاع نور. وفي الآخر هنشوف إزاي كل ده بيتحول لأمان وتوفير وبساطة في التنفيذ. يلا بينا نبدأ بأصل المشكلة. ليه بنقول إن الأسقف العالية دي تحدي؟ لأنها مش مجرد ديكور أو شكل معماري جميل وخلاص، لا، دي بتغير كل قواعد اللعبة حرفياً في موضوع كشف الحرائق. يعني أكواد الحماية من الحرائق ليها قواعد واضحة وصريحة للأسقف العادية، بس أول ما السقف يعدي ارتفاع 9 متر، كل القواعد دي كأنها بتتلغي، كأننا بنرميها من الشباك. في الحالة دي الطرق التقليدية مش بس ما بتنفعش، دي ممكن تبقى خطيرة كمان. وهنا بقى بنوصل للشرير في القصة بتاعتنا، اللي هو فيزياء الحريق نفسها. الطريقة اللي الدخان بيتصرف بيها في المساحات الواسعة دي ممكن تفاجئ ناس كتير قوي. بصوا على الصورة دي عشان نفهم اللي بيحصل للدخان وهو طالع لفوق. ده غريب جدا. عمود الدخان مش بيطلع ككتلة واحدة سخنة وخلاص، لا، وهو طالع كده بيسحب معاه الهواء البارد اللي حواليه، بيشفطه شفط. العملية دي ليها اسم علمي، هو الإقحام. تخيلوا كده إن عمود الدخان ده عامل زي سفنجة عملاقة ماشية بتشفط الهواء البارد حواليها، وده بيغير كل حاجة في مساره. والارقام دي بتورينا التأثير ده عامل ازاي. يعني حريق قوته 350 كيلو وات، الدخان بتاعه ممكن يبرد من 87 درجة مئوية ل 41 درجة بس. كل ده وهو بيطلع من ارتفاع 5 متر ل 10 متر، يعني في مسافة 5 متر بس الدخان فقد أكتر من نص حرارته. طبعا ده بيخليه أتقل وأبطأ. طب تخيلوا بقى إيه اللي ممكن يحصل على ارتفاع 15 أو 20 متر، أكيد هيبرد أكتر بكتير. وده بيوصلنا للمشكلة الكبيرة، ظاهرة اسمها التطابق الحراري. ببساطة شديدة الدخان بيفضل يبرد لحد ما درجة حرارته بتبقى زي درجة حرارة الهواء اللي حواليه بالظبط، ولما ده بيحصل بيفقد قدرته على الصعود، بيعوم مكانه، فبيعمل طبقة دخان أفقية كده تحت السقف بكام متر. والنتيجة الكاشف اللي احنا مركبينه فوق في السقف عمره ما هيحس بأي حاجة. الرسم البياني ده بقى بيوضح الفكرة بشكل عبقري. شوفوا، الهواء السخن اللي بيتجمع تحت السقف سواء من الشمس أو من التدفئة بيعمل طبقة دافية فوق. الطبقة دي بتشتغل كأنها حاجز أو سقف زجاجي غير مرئي، فالدخان اللي برد شوية وهو طالع بيجي يخبط في الحاجز ده ويقف، وما يقدرش يوصل للكاشف اللي متركب فوق خالص. طيب مادام الدخان مش هيوصل للسقف، يبقى ما ينفعش نستناه فوق، لازم نلاقي طريقة تانية نصطاده بيها وهو لسه في طريقه. ومن هنا بيظهر بطل القصة بتاعتنا، كاشف الدخان الشعاعي. الفكرة بتاعته في الحقيقة بسيطة بس عبقرية. بدل ما نعتمد على نقطة واحدة في السقف مستنية الدخان يوصلها، لا، احنا بنعمل خط دفاع كامل. ازاي؟ بنمد شعاع ضوء تحت أحمر، يعني غير مرئي، بعرض المكان كله. فكده أي دخان هيطلع ويقطع مسار الشعاع ده على أي ارتفاع، النظام هيعرف فوراً. ليه؟ لأنه ببساطة حاجة بجزء من الضوء اللي واصل. والمقارنة دي بتلخص كل حاجة. الكواشف العادية أو النقطية محتاجة الدخان يوصل لها هي بالذات، ولو الدخان عمل طبقة تحت خلاص كده مش هتحس بيه، وكمان محتاجين منها عدد كبير قوي عشان نغطي مكان واسع. أما بقى الكواشف الشعاعية دي بتراقب مساحة واسعة جدا، وبتلقط الدخان وهو بيعدي من أي حتة في مسار الشعاع، يعني جهاز واحد بس ممكن يغطي مساحة ضخمة. والكواشف دي ليها نوعين أساسيين. النوع الأول اللي هو مرسل ومستقبل، بيبقى فيه جهاز بيبعت الشعاع في ناحية وجهاز تاني بيستقبله في الناحية اللي قصاده. والنوع التاني اللي هو عاكس، وده الأسهل والأشهر في التركيب، بيكون فيه جهاز واحد بس بيبعت ويستقبل الشعاع في نفس الوقت، عن طريق إنه بيوجهه على عاكس زي المراية كده في الناحية التانية. طبعا ده بيوفر كتير جدا في الأسلاك ووقت التركيب، لأن كل الشغل بيبقى في جنب واحد. طيب أكيد في أسئلة منطقية جدا بتيجي في البال دلوقتي. طب إيه اللي هيحصل لو ضوء الشمس دخل على الجهاز؟ أو لو تراب اتراكم على العدسة؟ أو حتى لو المبنى نفسه اتحرك شوية مع الوقت؟
هنا بقى بتظهر أهمية التكنولوجيا الذكية اللي بتخلي الكواشف دي مش مجرد شعاع نور وخلاص. لأن النظام زي فارا ده مش مجرد شعاع ضوء وبس، لا، ده نظام ذكي متكامل. يعني عنده تكنولوجيا بتخليه يلغي تأثير ضوء الشمس، وعنده تكنولوجيا تانية بتخليه يتتبع أي حركة بتحصل في المبنى ويصلح مسار الشعاع لوحده، وكمان بيقدر يعوض تأثير التراب اللي بيتراكم على العدسات. وحتى لو في كذا جهاز شغالين جنب بعض بيظبطوا نفسهم عشان ما يحصلش أي تداخل. يعني بالظبط كأن في حارس آلي ذكي بيراقب المكان 24 ساعة وبيحل المشاكل بنفسه. في النهاية كل الذكاء والتكنولوجيا دي هدفها إيه؟ إنها تقدم لنا فوائد حقيقية وملموسة على أرض الواقع، فوائد في الأمان والتكلفة والسهولة. شوف الرقم ده، $40,000. ده مبلغ التوفير اللي شركة واحدة في تكساس حققته في مشروع واحد بس لما قرروا يستخدموا كواشف في الري الشعاعية. الرقم ده بيحكي قصة لوحده. ده مش مجرد توفير فلوس، ده معناه إن السلامة المتقدمة دي بقت في متناول مشاريع أكتر، وبيوضح قد إيه الحل ده فعال من ناحية التكلفة، خصوصاً لما نقارنه بالحلول التقليدية اللي بتحتاج عشرات الأجهزة وكيلومترات من الأسلاك وأيام من العمالة. والجدول ده بيلخص الفروقات دي بشكل يخلينا نستوعب حجم الفرق. بصوا على التغطية، جهاز واحد بس بيقوم بشغل ممكن يوصل ل 39 جهاز من النوع العادي. تخيلوا كمية التوفير في وقت التركيب والأسلاك. نيجي للصيانة، بدل ما نحتاج رفعات وصقلات عشان نوصل لكل جهاز في السقف، هنا ممكن الاختبار يتم من على مستوى الأرض. وطبعا من الناحية الجمالية الفرق شاسع، بدل ما السقف يبقى مليان أجهزة شكلها مش حلو، بيبقى عندنا جهاز واحد شبه خفي. وده اللي بيأكده ألين براير، مستشار هندسة التطبيقات في الشركة المصنعة FFE، لما بيقول إنهم بيقدموا تكنولوجيا كشف حرائق عالية الجودة، سهلة جدا في استخدامها، والأهم من كل ده إنها ما بتسببش إزعاج أو إنذارات كاذبة، ودي نقطة مهمة جدا في أي نظام أمان. وده يخلينا نسأل نفسنا سؤال، المرة الجاية لما ندخل مكان كبير ومبهر زي صالة مطار أو قاعة احتفالات، هل هنبص للسقف وندور على أشعة الضوء غير المرئية دي؟ الحراس الصامتين اللي بيحمونا وبيحافظوا على سلامتنا باستخدام أبسط حاجة في الدنيا، الضوء والظل.